واش الدراري، واش الدريات، كما شفتوا الصورة مصغرة ولا في ال intro، غنجربو ال trogon جديد ومجانا. هذه هي اهم حاجة. المهم ما تنساوش like، subscribe. نوريكم دابا trogon كيفاش داير. ها هو trogon مليح. الدراري، التفاعل ديالكم بدا كينقص، ولكن ماشي مشكل، غنجربوه الديب الوحيد، ندخلو غنجربو غنخرجو ونعاودو طرح اخر ونشوفو واش ناضي ولا لا، واش يستاهل ولا ما يستاهلش. هي ما كاينش مشكل، نخرجو ونعاودو ندخلو. شوفو واش كاين دابا. ها هو، ولكن واش انا اللي غنختار؟ المهم نكمل هاد الجولة ونجيب ال trogon ونرجع لكم. المهم رجعنا لكم بعد ما جبنا ال trogon يا عمار. لا عليه العنكبوت هادشي. والله الا نعطي ال trogon، نعطيو القرار ديالنا حتى نكملو نهاية الجولة نيت، نعطيو القرار ديالنا النهائي واش يستاهل ولا ما يستاهلش. جلسوا لي عاوتاني هنا، ممكن الغدا. نقتلو غابة اللعيبة. يموت، مات. شفتو الدراري؟ المهم القرار النهائي ديالي هو ان ال trogon الدراري كيستاهل، سيرو جيبوه. دابا نوريكم الطريقة كيفاش تجيبوه، غنكيتيو نوريكم الطريقة كيفاش تجيبوه، وراه كيستاهل 100%. اول حاجة كتدخلو لهاد الحدث، نمشيو لهاد اليوميات التسجيل، صافي كتبقى تدخل يوميا 15 يوم، صافي هكا تكونوا حصلتوا على ال trogon. المهم ما تنساوش like، subscribe، وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد. وتهلاو.